جمهور النصر يهاجمون وليد الفراج عبر تويتر. وليد الفراج على حسب كلامه يقول إذا قلنا النصر 100% وضعه يقولون اذكر الله خايفين من العين، وإذا قلنا النصر مستواه طايح يقولون انت هاجم النصر. والآن اسمعوا المقطع كامل. تعليقات كيمو يقول هذا النصراوي. شوف أنا مع النصراويين عندي قصة. إن انتقدنا قالوا أنت حاقد، وإن مدحنا قالوا اذكر الله عينك حارة. طيب شو نسوي يعني نقعد ساكتين؟ اسمع شو يقول كيمو. اذكر الله يا أبو بدر، هذا الأول، بسم الله. اللي بعده خالد يقول قول ما شاء الله ما شاء الله. طيب ها اللي بعده الحمد لله يقول اذكر الله، ترى النصر سعودي، يعني اللي مو سعودي ما نذكر الله عليه، نذكر الله على كل شيء. طيب اللي بعده ابو فهد يقول بداية الوليد بهذا الكلام عز الله ما سلم النصر، قول ما شاء الله يا وليد، اعوذ بالله من حاسد اذا حسد. طيب هذا معجب مش حاسد يا اخوي. طيب اللي بعده عبد الله البلوي هب يا الفراج يا رجل اذكر الله، والله ان صابنا شيء بالنصر انها من عينك، قل اعوذ رب الفلق، ترى انديه كثيره وزع عويناتك عليها. النصر ماخذ كل العيون اليوم، وين احد يقدر عليك؟ طيب ماشي. العالمية تقول قل اعوذ رب الفلق، صارت كلها معوذات، الهاشتاج كلها معوذات. اللي بعده يعني مدحت ما سلمت، قل ما شاء الله يا وليد على النصر، الله يستر عليهم من الإصابات التي بدأت اليوم مع بروزوفيتش، طبعا اللي معوراه يعني ولا حول الله. طيب شوف اللي بعدها ميمو الهلالية تقول مع ذلك لن يأخذ الدوري، نفسه قصير جدا النصر في البطولات، ما تراهنين، ما تدري السنة هذه كل شيء وارد. مشاهد يقول ابو بدر رفعت من فريق حتى الجولة العاشرة. لا مو العاشرة، انا ارجع اقرا لك. لا النصر بيستمر متصدر حتى الجولة 12 13 يعني بيستمر اكيد، بعدها ما تدري يعني. طيب نشوف اللي بعدها. سؤال يحتاج إجابة يا أبو بدر. في الماضي البعض كان يتهم ويشكك في الهلال فقط، فهل النتائج الكبيرة هذه من مصلحة الدوري والفرق الأخرى وفيها عدالة المنافسة أم لا؟ نحتاج إجابة دقيقة ومنطقية بعيدا عن العاطفة. هذه الإجابة مختصرة. نعم من مصلحة الدوري يصير هذا التنافس. أبو بيسان يقول ألف مبروك، 5 وخميس على عين الحسود، وبإذن الله القادم أحلى. أبو بيسان النصراوي ماشي يا أبو بيسان. طيب خالد الحارث يقول وين الغرابة يا أبو بدر، تصدر النصر، إذا الجدول هذه الطريقة كل الفرق السهلة ورا بعض، النصر عشان يبتعد عن الصدارة ما يطلبوا الجدول. لا بس لا تنسى أن النصر لعب مع الاتحاد، والاتحاد ما هو فريق ضعيف واستطاع أن يتجاوزه، والخلود دخل في مباراة صعبة، والتعاون المباراة الأولى كانت في القصيم، كان ممكن تكون مباراة صعبة يعني. بعد عشان ما نظلم الناس نقول الجدول بعد. بس الصوت الأصفر يقول حاط صورتي يقول ومن شر حاسد إذا حسد. طيب نشوف اللي بعدها. رغد تقول قرأت المعوقة لا أعوذ رب الفلق من شر ما خلق. طيب ماشي، بس الغلطانة ترى في الكتاب، لا تكتبون ما دام انتم حافظين. طيب حمد القعيمان يقول أبو بدر هدف رونالدو جهاز ساهر مسجل مخالف عليه بسبب السرعة الزايدة 107. هذا اللي تقولون لا ما شاء الله، أنا ما قلت كذا، أنا ما أعطيت الأوصاف هذه يا حمد. طيب ماشي نشوف اللي آخر رسالة. عبد السلام العرجان يقول طمنا عن كارهين رونالدو، عسى ما جاهم شد عضلي من هدف الليلة. جاك شد عبد العزيز الزلال من هدف الليلة شيء؟ نعم مبسوط انا باهداف الهلال، ما انتبهت لهدف النصر، ما يحتاجني شد.